جبتلنا معاك الخير كله، جبتلنا معاك الخير كله، من الصبح نقوم ونحضر له، من الصبح نقوم ونحضر له، من قمر الدنيا وبلح على تين، والمغرب للمدفع واقفين. يا مساء الفل، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. رمضان كريم عليكم ان شاء الله. معاكم مطبخ نوجة. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. احنا دلوقتي هنعمله خروب جميل جدا بطريقه سهله خالص واقتصاديه في نفس الوقت. طبعا عايزين ايه؟ رمضان كريم اهوت ان شاء الله عليكم. نعملوا حاجاتنا في البيت بحاجات نضيفه كده وبسيطه، يعني ما بتاخدش وقت. هنجيبوا خروب من ده، تجيبي نص، تجيبي ربع، تجيبي على قد امكانياتك، وتحطي له كوبايتين سكر. وبصي خليكي معايا على الطريقه، انا هوريكي ازاي. هجيب حله كده ألمونيا وانزل فيها كوبايتين السكر، واسيبه لما اللون يتغير من تحت كده يبدأ يتكرمل، بس قبل ما يتلسع عشان ما يمررش. وانزل الخروب عليه وافضل اقلب كده بالطريقه دي، ويا ريت تكون بمعلقه خشب، وخلي بالكوا عشان البخار بتاعه جامد قوي. نقلبه كده بالشكل ده، واجي نازله بحبه ميه سخنه او ميه عادي من الحنفيه، ما فيهاش مشاكل. هو هيجمد منك شويه بس مع السخونيه هيفك. تفضلي تقلبي كده وما تقلقيش منه، هيفك. لو لقيتيه جمد بصي وفكه بالطريقه دي. بعد ما يتغلى كله على بعضه كده، تطفي عليه بقى وتسيبيه يهدى خالص. لما يبرد تجيبي مصفى كده، وتجيبي قماشه كده نظيفه، حته شاشه كده ولا حاجه، وتنزلي فيه كده اهو، تصفيه. ميبقاش فيه شواغل، يعني اي حاجه كده تضايقك وانت بتشربي. وده اللي هو فضل من الخروف في الاخر، حطيه كده في الخلاط وتضربيه بحبه ميه صغيرين، وتيجي مصفياه تاني عشان ما نرموش. ده اللي فيه يعني الاساس الطعم. تصفيه كده، وابص بقى لونه جميل جدا. انا حطيت عليه ميه مورد، طبعا مش عايزاها، مش اشكال يعني، ممكن تحطي كده عادي، بس احنا عشان بنحبه بيها. وده شكله في النهايه. تسيبيه في التلاجة يسقع. وده بصي ياسين بيقول لكم حطوا احلى لايك. متنسوش اللايك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. هنعمل شويه عصير كده، حاجات جديده كده وبسيطه نعملوها في البيت. نعمله كذا خروب وجوافه وبرتقان. نعمله حاجات هي من النهارده ان شاء الله. انت ممكن تنفذي كل ده في يوم واحد، وممكن كل مرة كل يوم اعملي طعم شكل. مرة خروب، مرة ليمون، مرة فراولة. انت ممكن تنوعي. بص حبايبي، ده كان عندي منجاية كبيرة كده حطاها في الفريزر مفرزاها. بص بقى الطريقة الصح بقى، اللي نفس المطع اللي بيعملوه بره برضو في اي بتاعت عصير. دي بطاطاية تسلقيها، لو عندك بطاطا حلو جدا، بيعملوا كده بره. تجيبي بطاطا مسلوقة او مشوية، وتنزليها كده في الخلاط، تحطي عليها شويه ميه وتنزلي عليها المانجا وشويه السكر، تضربيهم كلهم على بعض. وانا بحط شويه تلج عشان نسيبه يسقع، واصفيه. بس تقيل وسمكه حلو جدا وجميل قوي، هيعجبكم. طبعا في بره في اي يعني معصره ولا حاجه، مش هيحط لك كده مانجا صافي، لا، لازم يزودوها، بيزودوها بطاطا، بتبقى طعمها حلو جدا كمان، وما بيبانش ان فيها بطاطا خالص. اسرار طبعا مش اي حد يقولها لكم. بص حبايبي، العصير برضو ده جميل جدا. عصير جوافة باللبن. طبعا زي ما قلت لكم انا هعمل معاكم كذا طعم، يعني كذا في نوع فاكهة. انتوا ممكن كل مرة تعملوا حاجة شكل. انا جبت الجوافة طلعت منها البذر، عايزة تسيبها بالبذر وبعد كده تصفيها ماشي، بس انا بصراحة طلعت البذر منها، لقيته لونه غامق فشيلته كده منها خالص. هنزل كده الجوافة كلها في قلب الخلاط بالشكل ده. وده ليمون، هعصر عليها الليمونة، بتديله مزازة وبتخليه طعمه حلو قوي، وفي نفس الوقت ما يأكسدش كده ولا يسود. عصير الليمونة كلها كده، خليه ابيض لوقت طويل وما يسودش منك خالص، عشان طبعا عارفين ان الجوافة حديد وبتسود بسرعة. الليمون ده بيمنع ان هو يسود، وفي نفس الوقت بتديله طعم حلو. وهنزل اللبن كده، كمية اللبن اللي انت عايزاه. ممكن تحطي لبن على مية، ممكن تحطي لبن بس، ممكن تحطي مية بس، يعني انت ومقدرتك. وهنزل شوية سكر، والسكر طبعا حسب الرغبة.
انت بتحبيه مسكر تحبيه ماسخ الطريقه يعني السكر ده حسب رغبتك انت. بصي العصير جميل ازاي ونازل ابيض وحلو قوي وسمكه كده جميل قوي. بلاش تقيل عشان طبعا احنا في صيام كل سنه وانتم طيبين، ما يبقاش تقيل عليكم وانتوا بتشربوه. طبعا عصير الجوافه ده مفيد جدا حلو قوي. طبعا كله حديد وجميل ومفيش حد ما بيحبش عصير الجوافه. وده شكله في النهايه، وزي ما قلت لك يا تعمليه بلبن وميه يا اما لبن بس يا اما ميه بس. بصراحه انا حطيت لبن وحطيت ميه. جميل جدا. عايزاكم تجربوه تقولوا لي ايه رايكم فيه. وده قمر الدين، طبعا مفيش رمضان من غير قمر الدين. طريقه سهله جدا وحلوه قوي ومفيد في نفس الوقت. بصوا جميل ازاي. بص دي لفه قمر الدين، انا بصراحه مش هعملها كلها، انا هعمل نصها، هاخد نصها ويوم تاني هعمل نصها. هجيبها كده، هجيب نصها واقصها كده في حله بالمقص كده. انا ده نصها بس نص اللف. وهنزل بحبة مية كده وهسيبهم على النار. لو انت مستعجلة اغليه على النار. انا عملته على النار بصراحة، سخنته على النار وسيحته. لكن انت لو مش مستعجلة ممكن تطلعي اللفة من بالليل وتحطي الكمية اللي انت عايزاها وتسيبيه يتنقع في قلب مية لتاني يوم. تاني يوم هتلاقيه باش. بس انا عشان كنت مستعجلة عليه ساعة الفطار، قبل الفطار النهاردة عملته، فاضطريت ان انا يعني ايه اسيحه على النار بالمية. وده شكله النهائي. ونعمله جوافة برضو، نعمله زي زبادو كده او عصير. طريقة برضو حلوة أوي وسهلة. وجوافة دلوقتي مالية السوق وسعرها حلو جدا رخيص وطعمها حلو قوي. دي فراولة غسلتها كده اهوت ونضفتها وشوية سكر، وطبعا السكر حسب الكمية والرغبة اللي انت عايزاها. وده لبن. وهنزل كده وحط عليه مقلله السكر وحاطه عسل نحل. انت ممكن تلغي العسل وتحطي سكر بس، وممكن تلغي السكر وتحطي عسل بس. يعني اللي انت عايزاه تفضليه حطيه. وحاطه نقطه فانيليا كده وهيبقى حلو قوي. ودي فراوله مقطعاها كده اهوت من تحت عشان هو دي زي الزبادو. كل ما تيجي تشربي تلاقي حته فراوله كده متقطعه. وننزله كده بالعصير كده اهوت جميل قوي. ممكن تحطي زبادية على فكره، انا كنت حاطه معلقتين زبادي. وتجيبي الفراولة تقطعيها كده زي شكل كده زي أكنها وردة بالنص كده، تقطعيها شرايح. وتيجي فرداها كده تحطي كده كشكل يعني مش أكتر. طبعا مش عايزة تعملي المرحلة دي ما تعمليهاش، بس هي بتدي شكل وفي نفس الوقت طعم برضه. عشان أنا حاطة قطع فراولة في النص، لما تيجي تشربيه تلاقي قطع في النص كده تاكليها. طريقته سهلة وبسيطة قوي. يعني من حبة فراولة صغيرين ممكن تعملي كل الكمية دي. هتضاعفي بقى الكمية بقى، تحطي طبعا زي ما قلت لك، تحطي زبادي تحطي لبن تحطي مية بس. دلوقتي هنعمل عصير برتقان برضو بالجزر، وهنعمله مربى البرتقان بالجزر. نعمله ده ونعمله ده سهل قوي. بصي هجيب الجزر، هقشر الجزر كده واقطعه بالشكل ده. انا عايزه اقطعه حتت صغيره عشان لما اجي اسلقه ما ياخدش معايا وقت. طبعا لو عندك وقت عادي حطيه بحاله مش هياكل حاجه. بس انا قطعت حتت صغيره وحطيت عليه ميه كده اهوت، وقعدت اسلقه جامد لحد ما اتاكدت ان هو استوى. وده برتقان اللي هو البلدي دلوقتي مالي الدنيا ب5 جنيه في السوق. تجيبيه تعصريه كده بالمعصره. يعني نقول له برتقان بلدي ليه؟ عشان بيبقى فيه ميه كتير غير ابو سره. ميته بتبقى ياما كده وينفع عصير. هتنزلي الجزر كده في الخلاط وعليه البرتقال والسكر وده العسل. وزي ما قلت لك في كل انواع العصير، عايزه تحطي عسل بس حطي، عايزه تحطي سكر بس حطي. وكميه السكر حسب الرغبه. وبعد كده جبت العصير حطيته كده هوت في كوبايات وسبت شويه. شويه اللي انا عملتهم دول، جبت حبه ميه او حبه برتقان وحطيت عليهم معلقتين نشا وسويتهم على النار، بقت زي المهلبيه بالظبط. يعني بعد ما عملت العصير اخدت حبة حطيت عليهم معلقتين نشا وقلبتهم على البارد ونزلتهم على النار. واول ما غلوا تقلوا كده بالشكل ده وبقت مهلبية. المهلبية دي برضو جميلة جدا ومفيدة، ممكن تحطيها لاولادك ومرطبة تحطيها كده هوت في الفريزر في التلاجة تسقع شوية وتاكليها بعد الفطار او قبل الفطار مرطبة وحلوة قوي. وبرضو طبعا عصير الليمون لا يعني غنى عنه، سهل برضو.
انا جبت كام ليمونه، 3 ليمونات دول عملوا لي يعني حبه حلوين. قشرتهم عشان القشر ما يمررش، وطلعت البذر منهم وحطيت عليهم لبن وسكر واضربهم في الخلاط جامد أوي. بعد كده اصفيهم وانزلهم. والفوم دوت بيتعمل لما تيجي تضربيه باللبن. طبعا في اي كافيه ولا اي حاجه بيعملوه بالطريقه دي بيبقى حلو قوي. حتى لو عندك الليمون الكبير ده الايطاليا برضو ده ينفع، وبيبقى اجمل كمان من البلدي ده. كل سنه وانتم طيبين وبعد الايام، وكل سنه وانتم طيبين. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. واي نوع عصير تجربوه ابعتولي، حتى قولولي ايه رايكم فيه. اكتبوا لي في الكومنتات كلام جميل كده زيكم، وقولوا لي ايه رأيكم في الحاجات اللي انا بعملها دي. وكل مرة زي ما اتفقنا او كل يوم اعملي يعني طعم مختلف. ودي مهلبية سهلة جدا برضو، مرتبة وحلوة قوي. مهلبية الفراولة جميلة برضو. الفراولة زي ما قلت لكم في السوق رخيصة جدا جدا جدا. انا جايباها ب 12 جنيه. نزلت اللبن كده عادي وعملت مهلبية عادية خالص بالنشا. حبة مية عليهم شوية لبن وشوية نشا وغليتهم على النار لحد ما بدأوا يتقلوا. ودول حبة عصير فراولة ضربتهم في الخلاط برضو، وحطيت عليهم معلقتين نشا. وبرضو على النار هتقلهم شوية لحد ما تبقى زي المهلبية، عشان اعمل نص ونص. احط شوية مهلبية من تحت، واحط كام فراولاية كده اهوت، واجي منزلها في عصير فراولة تاني. طبعا دي مهلبية مش فراولة. يعني ضربت الفراولة في الخلاط، وبعد ما ضربتها في الخلاط حطيت عليها معلقتين نشا وحطيتها على النار. تقلت بقت زي المهلبية البيضة. وحطي نص ونص. بعد كده حطي بقى سداني، حطي لوز، حطي بندق، اللي تقدري عليه حطي. مش عايزة تحطي خالص ما تحطيش. هي طعمها حلو في جميع الأحوال وحلو جدا. وحاطة فيها قطع فراولة من جوه، لما تيجي تاكليها كده بتدوسي عليها بتبقى طعمها حلو قوي. طبعا حبايبي متنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس.